يتغير المنافس ويبقى البطل واحد. مين هو البطل ده؟ هقول لك، بس قبل ما نبدأ حلقتنا مع بعض ما ننساش الدعاء لاخواتنا في فلسطين. ربنا يا رب ينصرهم ويثبت اقدامهم ويرحم شهدائهم ويداوي جرحاهم يا رب العالمين. النادي الاهلي يتصدر جدول ترتيب الدوري بجدارة واستحقاق. شغلانته وعادته الطبيعية كعادة اي بطل. عودنا النادي الاهلي على مدار سنين كبيرة انه لو ركب الدوري ما بينزلش غير وهو متوج بالبطولة. النادي الاهلي بفوزه النهارده على المصري 1-0 يصل للنقطة 69 بالتساوي مع بيراميدز اللي تعادل مع نادي الزمالك 1-1. برضه بيراميدز 69 نقطة. النادي الاهلي بيفرق عن بيراميدز بالمواجهات المباشرة اللي خلته متصدر جدول ترتيب الدوري المصري النهارده. بس كده؟ لا، النادي الاهلي 69 نقطة من 27 مباراة. نادي بيراميدز 69 نقطة من 30 مباراة. يبقى أصبح النادي الأهلي ليه 3 مباريات مؤجلة فارق ما بينه وبين بيراميدز. لو قدر النادي الأهلي يحرز ال3 مباريات دي ويقدر يكسب ال3 مباريات دول، يتفوق النادي الأهلي على بيراميدز ب9 نقاط. وبكده النادي الأهلي من 7 مباريات متبقيين محتاج 12 نقطة فقط لا غير. يعني بمعدل 4 مباريات من ال7 مباريات اللي متبقيين. ده لو بيراميدز ما وقعش في مباريات جايه. احنا بنتكلم على ان بيراميدز لو خد باقي المباريات بتاعته والنادي الاهلي خد باقي المباريات بتاعته. النادي الاهلي من 12 او من 7 مباريات محتاج 12 نقطه فقط لا غير، اللي هي بمعدل 4 مباريات مكسب دون هزيمه. النادي الاهلي اللي يصل للفوز رقم 16 على التوالي ليتخطى بيراميدز في هذا الموسم. بيراميدز يمكن وقف عند الفوز المتتالي ب 14 فوز متتالي. بكده النادي الاهلي كسر الارقام بتاع اي فريق في الدوري السنه دي. دي عادته ودي طبيعته. يمكن بنشوف النادي الاهلي بيقدر يحسم الدوري في اوقات من لا هزيمه. بنشوف النادي الاهلي ممكن يفضل ماشي في الدوري لغايه اخر مثلا ماتش او ماتشين ممكن يقع فيهم. فده عادته ودي طبيعته كبطل. النادي الاهلي اللي بيستحوذ على الدوري العام بشكل كبير، محقق الدوري 43 مرة وفي طريقه لل 44 اللي ان شاء الله 4 مباريات وهنيتوج النادي الاهلي الدوري المصري بشكل عام. هنيجي بقى للكاريزما بتاع النادي الاهلي. هنيجي للاعب اللي فعلا حسينا ان فعلا ان احنا عندنا هداف اسمه وسام ابو علي. وظيفة المهاجم ان هو بتترفع له الكوره بيحطها جون في الصندوق، يقدر ان هو يحرز جون. اللي هي بالبلدي كده الكوره سهله مش صعبه. ده وسام ابو علي اللي من يوم ما جه النادي الاهلي رغم الاصابه اللي ابتعدته فتره عن اللعب في الملاعب، رغم ان وسام بيقدم يعني فتره ممتعه جدا وكويسه جدا للنادي الاهلي. واهداف، يعني 12 هدف النهارده لوسام بهدف النهارده في المصري. يعني هدف وسام النهارده يخلي النادي الاهلي يتصدر الدوري ويقربوا كتير من هدافين الدوري. يمكن وسام ابو علي النهارده 12 هدف، فرق ما بين وبين فيستون مايلي بتاع بيراميدز او لاعب بيراميدز او مهاجم بيراميدز هدفين. يمكن وسام بالهدف رقم 12 يصبح اكثر هداف لمعدل تهديفي للهدافين. هتيجي تقول لي ما فيستون مايلي 14 هدف. هقول لك ان وسام من 15 مباراه قدر ان هو يحرز 12 هدف. اما فيستون مايلي من 28 مباراه قدر ان هو يحرز 14 هدف. فبالتالي يبقى اكبر معدل تهديفي لوسام ابو علي اللي بيقترب بشكل كبير من هدافين الدوري المصري. وبنسبه كبيره وسام لو فضل ماشي على نفس النهج ده ونفس النمط ده هيقدر يحرز هداف الدوري المصري في اول موسم ليه مع النادي الاهلي. الامر الثاني تعادل بيراميدز والزمالك. يمكن النهارده بيراميدز رغم الظروف اللي بيلعب فيها ورغم الضغط اللي مشكله عليه النادي الاهلي اللي هو انه ما قدرش يفوز على الزمالك علشان يرجع يتصدر الدوري من تاني.
يمكن الزمالك في مفاجاه كبيره النهارده، بيقدر ان هو رغم الغيابات اللي عنده من حراس مرمى. يمكن النهارده الزمالك بيلعب بمحمود الشناوي حارس مرمى، اول مباراه دوليه لمحمود الشناوي بنشوفه طبعا. حارس صغير جدا، قدم مباراه رائعه. فبالتالي النهارده الزمالك يمكن كنا مفتقدين حته ان هو ممكن يفوت الماتش البيراميدز. الزمالك النهارده بيقدر يتعادل مع بيراميدز 1-1، يعني في هديه كبيره بيقدمها للنادي الاهلي. طبعا للنادي الاهلي يتصدر الدوري من تاني. يمكن الجول اللي قادر يحرزه طبعا مصطفى شلبي النادي الزمالك ليتصدر الدوري، ليتربع على المركز الخامس برصيد 45 نقطة. ده مين؟ ده الزمالك. النهارده بيراميدز طبعا يمكن من الجون اللي جابه من ضربة جزاء فخر اللقاي. طبعا يمكن المباريات اللي بتتلعب اهلي وزمالك في نفس التوقيت بتبقى مباريات رخمة، ما بتقدرش تشاهد الفرقتين مع بعض. فبالتالي يمكن دي كانت ابرز اللقطات اللي قدرنا نحسمها النهارده من مباراه نادي الزمالك، طبعا في وسط انشغالنا بمباراه النادي الاهلي اللي بنتمنى له التوفيق دايما. ان شاء الله النادي الاهلي يقدر ان هو يحرز الدوري كعادته الطبيعيه. ان النادي الاهلي على مدار مواسم كتيره لو تصدر الدوري بشكل عام او بشكل كبير، النادي الاهلي ما بينزلش من على الدوري غير لما بيحسم الدوري. النادي الاهلي 43 دوري في طريقه لل 44. مش بس كده، رغم ان النادي الاهلي جاي محقق بطولة دوري ابطال افريقيا. بنشوف اندية كتير في مصر بيستكفوا باي بطولة بياخدوها. بنشوف الزمالك رغم ان هو قدر يحرز الكونفدرالية. الزمالك يعني يمكن جماهيره بتقول لك الزمالك بالكونفدرالية عنده تشبع بطولات، عكس النادي الاهلي وعكس المنافسه اللي بيقوم بها النادي الاهلي. النادي الاهلي ما بيشبعش ببطوله ولا اتنين ولا تلاته. النادي الاهلي خد بطوله النهارده، بيقفل صفحه البطوله دي النهارده، او بالكتير ممكن يحتفل النهارده وبكره بيلعب مباراه في الدوري. خلاص البطوله اللي قدر يحرزها خلاص اتقفلت عليها، ليتقدم في المزيد من البطولات ومن الاهداف. هو ده عاده النادي الاهلي. بنتمنى نشوف كده في الزمالك، بنتمنى نشوف كده في الاسماعيلي، في بيراميدز، في الانديه كلها. لما نشوف لما الانديه دي تبقى عندها طموح في حته ان هي تقدر تنافس على بطوله، يعني هيبقى في منافسه قويه في الدوري المصري، هتبقى في منافسه شرسه في الدوري المصري. وهو ده اللي احنا عايزينه، هو ده اللي بنتمناه. يمكن الناس لما كانت بتسال مين هيقدر ياخد الدوري السنه دي، يعني كاهلاويه كنا حاطين رجل على رجل وبيقولوا النادي الاهلي هو اللي يقدر يحسم الدوري السنه دي. ليه بنقول كده؟ لان الدوري كعادته بطوله طويله جدا، عايزه نفس طويل، عايزه يعني نفس بطل. انت النهارده في فرق كبير بين البطل وبين المنافس. البطل اللي بيفضل لاخر دقيقه بيقدر يحارب على البطوله، بيقدر يعني يتصدر المشهد بشكل كبير، بيعافر عشان يجيب البطوله دي. اما المنافس لما بيلاقي نفسه متصدر بشكل كبير بيمل، ما عندوش نفس طويل، ما عندوش طولة بال، فبالتالي بتهرب منه البطوله. ده الفرق بين النادي الاهلي وبين اي نادي. وبكده تكون انتهت حلقتنا. اشوفكم في حلقه جديده. ما ننساش الاشتراك في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.